دلوقتي عند جورجي، والمحل ده عنده تورتيلا شاورما تحفة. ده لازم تيجوا تجربوه، حلو جدا والبرايسز بتاعته حلوة قوي. يعني في 7 يورو 8 يورو، برايسز مختلفة بس الأسعار حلوة. يا جماعة احنا تاني مرة في جورجي وطلبنا تشيكن سباكي وتشيكن شيش كباب تورتيلا برضه. هو جامد جدا. شيش كباب اوكي، يبقى شيش كباب بس تورتيلا برضه. جورجي جامد جدا يا جماعة، لازم تجربوه. البرايس بتاعته حلوة. وعنده مرات كتير جدا لطيف، يعني ما تقدروش تتناولوا زي احنا الصغيرة. البرايس بتاعته لا حلوة عادية، وعلى الساندوتش حلو جدا يعني. خدنا التشيكن سباكي ده 490. اوكي. 4 يورو 90 سنت. البرايس بتاعته حلو يعني. بصوا ده يا جماعة جميل جدا، اسمه جريك شوكليتي، ده لازم تجربوه. فعنابة برضه تورتيلا، سواء بقى عايزين بقى لحمة فراخ أو لحمة، جامد جدا زي ما انتم شايفين. حاجة شياكة. بصوا الساندوتش أصلا قد إيه، مش هقدر أطلعه لكم بصراحة عشان هو كبير جدا. يلا شفتوا بقى دي. جورجي يا جماعة ده اختراع. ده تاني مرة تالت مرة على التوالي، احنا ما بنبطلش نجيبه أصلا. ده شيش كباب، وده يعني يعتبر زي شيش طاووق كده، بس بص يا شيش طاووق ده لا بجد هنشوفه بعد كده، بس هو حلو جدا. يعني جورج ده يا جماعة يعتبر من أحسن الحاجات اللي أنا أكلتها هنا. في فرايتي كتير قوي يا جماعة، يعني كل يوم ممكن تغيروا. هو حلو قوي، البرايس بتاعته جميلة جدا يعني. انجوي. حاولوا تاكلوه، ده فظيع، جامد جدا.